Non، هاي مازال بالك الحبه هنا. ها من واش كاين هنا؟ 2 mètres. Même pas 2 mètres. Même pas 2 mètres، انا صبتوني لهيه. يعني هو ب les menottes ما عنده لي. هذه هي كاين ولا الاسباب، يقول لك دروك راح يطير لهم، بالك يطير لهم. قالوا خاوتو هنا عطاو له حبه، طاح لي هنايا، رفدتو منا ديتو للبيت. خاوتو هنايا لقاوهم من الهيب، زادو حطوهم les cagoules زوج خاوتو هنايا، مصطفى. مصطفى. مصطفى محمد، حطوا لهم les cagoules، صبطوا ضربوا هنايا الحبه منا لهنايا وراحوا. ديك الساعه خرجوا، لما خرجوا خلاو هنا، رفدتو هنايا دخلتو البيت ليه انا ويماه، نحيت له les menottes، زكاو جاو جيران، باقي نحي les menottes، نحيتو الحبل، les menottes مازال. يعني السيد اللي طلع على جال الباب هذيك طلع لي شوي هذيك راح، مازالوا هنا. تحب نسقيلو نسقيلو، حبيت نسقيلو نسقيلو. حكايه رفد قطعت les menottes، هو حطها في الجيب، حطها في الجيب، وباقي ما كيما انا راح نحيو نقول ننظفوه. ضربت 12 3 خلاص، بعثوا ال renfort، حاوزوا اللي جاو عندي الجيران هذيك، حاوزوا. بقيت غير انا ويما، والو. روح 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 روح، رفدوه لي، بداو هذيك الساعه لاندو رماوه تما في quatre chemins. قال انا رمينا انا تليفون على les pompiers، قال انا رمينا لقينا واحد مجهول، ميت مجهول. اللي جا les pompiers، اول ال pompier اللي لحق ليه واش يقول؟ قال له هذا جاري، هذا خطير. قال له رفدوا ولا يكمل لك. هذه هي كيفاش الحكايه هما. هذه هي، ما هو السبب؟ انا لو قتلوا برا، يعني شدوا قتلوا، انا واش من سبب يجيبوا لنا؟ اسمها هذا منكر، هذا منكر. جار لا ذيك قدام باباه، اي انسان يخدم، ما كاينش حتى واحد يخدم الخدمه هذه، impossible. ما كاينش واحد يخدم هذه الخدمه، العمليه هذه. شدوا في 2 كيلومتر ولا 3 كيلومتر، يجيبوا الدار قدام باباه ودار مقتل، مكة عنده سلاح، مكة عنده هذيك، ما عنده اتصالات مع الارهاب.